السلام عليكم الدراري، كيف العادة في هذا الفيديو غنعطيكم الموعد والتوقيت ديال المباراة بين المغرب والكاميرون، ربع نهائي كأس افريقيا المغرب 2025. المنتخب المغربي تعرف على الخصم ديالو هو الكاميرون في الربع النهائي. المباراة قوية، غتلعب في ملعب مولاي عبد الله بالرباط ان شاء الله يوم الجمعة المقبل 9 يناير. يوم امس المنتخب المغربي فاز ب1-0 على تنزانيا، المنتخب الكاميروني فاز ب2-0 على جنوب افريقيا، ولهذا تعرفنا على الخصم ديالنا هو الكاميرون. توقيت المباراة يوم الجمعة المقبل 9 يناير على الساعة 7 بتوقيت غرينتش، 8 بتوقيت المغربي، 10 بتوقيت مكة المكرمة. مواجهة حارقة بين المغرب والكاميرون، ربع نهائي كأس افريقيا المغرب 2025. ما هي توقعاتكم لهذه المواجهة الحارقة بين المغرب والكاميرون؟ وتحياتي للجميع، وكيف العادة خليونا لايك للفيديو وفعل ديك الجرس لا كتوصلك القناة أول مرة ليصلك دائما جديدنا. والسلام عليكم ورحمة الله.